على ذري وذريكم اربع. لا ست ست ها ست ست ازوز ازوز دقيقة انت جاني وقت غلط خلاص لا لازم تقول مشعل شو تقول قبل شيء والله لازم تمسكون تفونهم ما في انا متوهق باللي في جنب نواف لا لا ادري ولا منها درى فسحه فسحه وناحي اللي تحتي حاتب والله حاتب قديم لا لا قديمه قديمه نمله قديمه قديمه نمله نمله النمله الكبيره قريجي لا عيال اخو هاجر شوف لا وخر وخر يسال وخر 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 قدها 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 ها شنو معترف زمان خليني اعترف ايوه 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 هذا عشان هناك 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 امسك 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 عقوبي عقوبي قال عقوبي عقوبي قال لا قوم صوبك على هذا الغاز عقوب يا مريض وراك وراك انا بعد سمعت شيء انا سمعت شيء الحين جيبوهم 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 جلسوهم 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 سالم ولد ولد سالم انا وش سويت ذا الحين؟ والله انقهرت والله مسوخ انا ضرب حمد في غترته انا ايش من غترته ابي اشطه حمد بن حي والله وحكتني اما الاولى يا رب والله العظيم يرجع والله الثوره اقول يفزع بيت الله انا اول واحد يقول لها ما قام قلت المرة تتي الجمهور صحيح صحيح وانا معك انا والله اتفق معك بس يوم سوى الجلسه هنا وجونا اثنين ما نعرفهم الله لا يبارك خربوا جسدنا وكبوا علينا وكبوا علينا يا رجال ما يصير وفاق ثلج حتى عقاب انا قلت له قلت يا عقاب الى متى الى متى عقوب عقوب الى متى عقوب يا الله يا عقوب يا عقوب ها ايش كان يقول سيف؟ كان يقول عقوقب لا يقول واحد يقول كلمه واحد يقول عقوب خاص واحد اذا فاز بها واحد غصبه هدفها على البث قال عقوب صح نقول عقوقب يلا الله يا ربي يعاقبك اليوم في الاخر انت دارس خلاص نوف صور خبر اقول قول اول واحد يخرب الجلسات انا جالس في مكان منتبه يبي يخرب جلسه يعني لازم موجود اصبر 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 كذا كذا اسمع اسمع كذا كذا سيف سيف يا عيال يا عيال يوز مي حتى ادوخ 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 ولد اللي قلبك انت ثاني انت رجال تحطها انت رجال لا تتحرك يا اخي شنو شفت شلون خايف خاف انت والمشاريف والوضع السناب شوف انها غريبه وانا وضعي غريب صار صدري كله جروح وجروح اجداد والجروح اللي على جروح قالوا ما تطيب